لك هيك. طب ليش ما حطينا حمرة؟ ليش بدنا نحط لها outline للحمرة؟ اوه دقيقة. دقيقة؟ خدي وقتك عادي. Excuse me, do you have time to talk about our Lord and Savior Jesus Christ? قبل ما نبلش الفيديو اليوم بدي لكم شغله وحده وكثير بسيطة، اني انا بحبكم. هل تعلمي انه الفيديو الماضي اللي نزلناه، لا اللي قبل قبله، طلع البدر علينا، جاب 1000 مشاهده؟ تعلمي ولا ما تعلمي؟ والله شكلك لا تعلمي، والله شكلك لا تعلم شكلك. المهم نحن بنتشكركم كثير على الدعم الخرافي. قول ان شاء الله خلي هذا الدعم مستمر ونحن حننزل اكثر واكثر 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 واكثر. لا تنسوا تتابعوا صفحتنا على انستغرام وقولوا لي بال comments اذا بدكم نفتح صفحة تيك توك، because why not. مثل ما شفتوا بالفيديو الماضي انه غرفتي كانت كثير مكركبه، لحسن الحظ اجت ماما ورتبتها. هاي الغرفة. Sorry and I apologize for the inconvenience of me not keeping up. فبعد ما اجت ماما ورتبت الغرفة، انا وخاله طلعنا هذا المكتب، لانه انا هون بالعادة بقعد وبعمل ال edit، لهيك قدرنا نوسع اغلب ثيابنا بالخزانه. وبما انه لليوم لجبت المكتب، هلا صار فيني ارجع على مكتبي واعمل لكم editing، يعني صار فيكم تتوقعوا اني انزل اكثر من فيديو بالاسبوع. ولهذا السبب نحن رح نستمر ننزل فيديوهات ونضلنا كادحين ونضلنا محاربين. بس اليوم شغلنا سهل، رح نبلش اول شيء بالتكنيس والتمسيح. Make that house be squeaky clean boy. يا جماعة ما في شيء بالدنيا احلى من النظافة، النظافة احلى شيء ممكن الواحد يعمله بالحياة، صح ولا لا؟ Yep, that's right. بعدني عم قلبها بمخي اذا بطلع تختي من تحت وببنيه اليوم ولا لا، بعدني عم قلبها براسي لانه التخت كثير ثقيل وما كثير خلق اشتغل. كنت عم فكر اني بدي فكرة للفيديو، اذا ما اعطيتكم شيء interesting ما رح تحضروه. فاختي نايا حبيبتي وال content creator تبعي قالت لي نحن ليش ما بنعمل فيديو ونحن عم نمكيج بعض؟ Women. فبنصحكم تضلكم عم تحضروا لانه هالفيديو رح يكون نار. Wait، قبل ما تكفي هذا الفيديو بدي اقول لك شغله كثير مهمة. على قناتنا في فيديو صار جايب 1600 مشاهد، which is crazy by the way. بس الشيء اللي مو عجبني انه 95% من العالم اللي شايفه هذا الفيديو مو عامله اشتراك. ليش؟ ليش؟ ليه انا شو عامل؟ انا تارك عيالي واهلي وناسي بعمل لكم فيديوهات وبتعملوش اشتراك؟ اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. شو ناطر يا عسل؟ يا عسل يا قشطه يا شوكولاتة. ترى على فكرة كبسة الاشتراك ببلاش، انت مانك مضطر تعمل شيء الا تحرك اصبعك الوحيد، حتى فيك تكبس برجلك، كبوس براسك، المهم كبوس. رح اعطيكم trick صغير، اكيد انتم عم تسالوا حالكم لما شبهن هدول بينظفوا بيتهم كل يوم. اذا بتنظفوا بيتكم كل يوم بتصيروا بتحتاجوا انكم تعزلوا تعزيله بيت كبيرة مرة بالشهر. لونا كثير بتحب الكاميرا على فكرة، لانه الكاميرا في عليها هذا الميكروفون اللي مثل الفرو، بتحب تهجم عليه وتعضه. تتعضه. Excuse me, do you have time to talk about our Lord and Savior Jesus Christ? شكلسني. Okay انا هلا عم مشي لونا شوي. بما انه خلصنا تكنيس وتمسيح وضبضبه، صار لازم نطلع كرسي المكتب من تحت كرمال اقعد وارتاح. Okay نايا، هلا رح نعمل rock paper scissor shoot، واللي بيربح رح يمكيج الثاني. جاهزة؟ Rock, paper, scissors, shoot. من اول جديد. هلا رح نعمل شيء نايا لها سنين عم تسالني انه نعمله، هذا الشيء اللي نايا عم تسالني نعمله قبل حتى ما نبلش بقصة اليوتيوب وقبل ما انا اكون content creator اصلا. نايا هلا بدها تمكيجني. Okay. Okay. Me. بلشي I guess. طبعا عم نستعمل عدة امي لهالشي كله. حدور انا هلا على ال blush. شو يعني blush؟ Blush هو هيك للخدود. هاي فرشاية ال blush؟ ايه، وهذا ال blush. هاي هي؟ ايه هي، وهذا هو ال blush، هو glitter. ها؟ ايه طبعا. شو كيف بيشتغلوا فيها؟ هاد بتكون بس تعملوا هيك، بس نقطة صغيرة. لحظة شوف. بعدين بدك تقرب وجهك. لا خليني احضر حالي نفسيا بالاول. Okay. فهيك بيعملوها. لحظة لحظة، بدي احضر حالي نفسيا نفسيا. خليني بس فهمكم شو صار قبل ما نصور الفيديو. انا ونايا تشارطنا، لعبنا حجر ورقة مقص مين بده يختار شو يعمل بالثاني، انا خسرت. بلشي بلشي. Okay. هلا هذا هيك، اوه صوت glitter. ما لازم تحطي شيء اساس بالاول؟ هلا foundation ايه، بس نحن ما حنعمل foundation لانه انت شب. Foundation لا، بس blush ايه لانه why not. طب ليش مبين كاني اكل كف كثير قوي؟ I don't find you funny. فيني جرب؟ As long as ماما دايما تستعمل هاي ال brush لإلها. اوه فيني اختار يلي بدي اياه. ايه. Help me! Help me! كان فيني ما انزل فيديو اصلا يعني عادي، بس لا لازم. يلا قومي دعيم. Oh my God. Kill me now. لا. Oh yeah, I like. لا تشكلي، بدي عيني، ها بعدني محتاجة لعيني شوي. خدي وقتك، خدي وقتك شوي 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 شوي. اي اي ليش شكلي هيك؟ طالع شكلي مثل هيلي ب Euphoria. بدنا نعمل الحواجب. شو بدك تعملي بالحواجب؟ قد مين؟ هاد للعيون كمان. كم ما حطيتي لي عيوني، ليش بدك تحطي بعد؟ شوي شوي بس. حنرسم لك حواجب بعد. لحظة بدك تحطي هيك. أنا ليش عم بساعد بهالعمل الشنيع؟ طب فيني أنا أعملها؟ طيب. أنا زلمة، okay؟ Okay، أنا زلمة، إذا أنا بدي أعمل make up رح أعمله أنا لحالي، okay؟ خليك زلمة. بس إلك تغمض لازم تغمض، وبس إلك تفتح لازم تفتح. طلع البدر علينا. شو؟ يا الله. شو عم بعمل؟ مش غلط؟ مش انتوا هيك بتعملوا؟ شوي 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 بس بس بس. لا العين حواجبه. اوه صح. Okay هيك اصلا وحده، اصلا منظر unique اكثر. فتحت تمك؟ هي من بعيد. بتستعمل هي. هي بتقص. شو بتقص؟ مين عنده اطفر هالقد كبير؟ طب ليش ما حطينا حمرة؟ ليش بدنا نحط لها outline للحمرة؟ اوه دقيقة. دقيقة؟ خدي وقتك عادي، اصلا انا ما عندي شيء اعمله. مشكلة عم بتشيل اغراض، والغرض اللي ما بتعرف شو هو عم بتجربه فيني. Okay رح شوف انا هلا وشي ل بال بال هالمرة ربحتي ومكيشتيني لأنه أنا زلمة، رغم القصص اللي هي واقفة ضد هال statement حاليا.